وزاد فوبيا حكى على واحد ال point شوية important l'équipe وشوية حساس، parce que دار عليه des recherches. Avec tous mes respects كاع les rappeurs نهضرها الهضرة هذه. المهم قالوا دم رياض سال على جالك انت، بالمعنى دم رياض بوروباز في l'histoire تاعو مع ديدين كي ضربوا هو وديدين صارت كبيرة بيناتهم، دم رياض سال على جالك انت. بالمعنى تفكروا واحد ال live تاع رياض اللي قالوا باللي كيفاش انايا نضرب مع السيد نوض حرب وانت تروح تطلع في live مع زعما مع ديدين واقر وتقول له زعما السيد باللي ديدين كلاش كان زعما عنده image ماشي مليحة بنقاها هكذا منه، وانا صايرت لي مشكل معاه وعلى جالك. شريكي انا راني مضارب على جالك يا زلمة، داير غير على جالك وانت تقول. وما عندي حتى علاقة معاه، بصح هذا السيد كانت عنده image خامجه، راك فاهم؟ نعم. قلت دوك انا نهضر فيها، soit يعجبوش انا نهضر ولا ما يعجبوش، هذاك شغل نهضر الحقيقة، وكانت عنده image خامجه. C'est un point de vue. دار image. Du coup الحاجة اللي ما كانش على بالو بها ال public باللي selon واش راهم يقولوا باللي فلان هو اللي كان السبه ما بين رياض وديدين كي تضربوا. La question اللي حين نطرحوها بدينا ندخلوا في la fin تاع la vidéo، واش صار ما بين فلان وصحابو؟ Parce que واحد الوقت شفنا باللي زاد كي كان في les clashs مع ارتيزون قال له، قالها لي مهدي يا زاد ما تحلبهمش كعب. Après شفنا فلان فرها مع الارتيزون، شغل راح يتيري على روحو. Donc هذه هي العفسة اللي بقات فيها point d'interrogation l'équipe، ماذا بينا نديرو عليها analyse. وقولوا لنا خوتي les débats في les commentaires، مرحبا بكم في.